يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام. ومحياك بدر منير فلا شك أنه الختام. وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام. لما رأيت به يغينا فصحت صيحة باهتمام. لما رأيت به يغينا فصحت صيحة باهتمام. وزاد شوقي واشتياقي وذاك فيضه يا مرامي. يا غرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصامي. يا رب صل على محمد ما غردت فحول الحمام. يا ناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام. يا الناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام. يا رب صل على محمد ما غردت فحول الحمام. وآله وصحبه جميعا والتابعين بلا انصرام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.